قيس بنختم معك آخر شيء القصيدة هذا الطويل فارس ميدان. المظلم الغيمي. نعم. يا صاحب خل نزور مر مر مر. يا صاحب خل نزور مر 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 برقورة عد مظلم الغيمي 400 مظلم الغيمي البر الهمج مظلم الغيمي اليرمل وصل مظلم الغيمي أنا الفارس المظلم الغيمي حاذر عن البنت شبت ناري بنت انفدارك بتوتيلك خاطفه وناريك شبت ناري ونار انفدارك بتوتيلك مع فاية الخيل صار يصروي صار ينصر صر صار يصري مصري بصري صار يصروي صار ينصر صر صار يصري لحظة تعيدوها تقولوها قوليها بالقيس ومع فاية الخيل صار يصروي صار ينصر صر صار يصري مصري بصري صار يصروي صار ينصر صر صار يصري مع فاية الخيل صر يصروي صر ينصر صر صر يصري مصري بصري صر يصروي صر ينصر صر صر يصري مع فاية الخيل صر يصروي صر ينصر صر صر يصري مصري بصري صر يصروي صر ينصر صر صر يصري اللي بكر خانه وبخلك خل خيلك عي ابن خل خلك انا يا ولدي بخلك خل بخلك بمو خل نخل خلك يشكي ولدي صداع صمعه وسيف يرمل وصل فرد بسطوله انا مدرع لك بصمعه وسيف سيارهن فرد بسطولة يمسافر الميل ومعرقاه باني بيصمد مدرع العيني ميزر معي وفلسي ومعرقاه يذيب معي مدرع العيني فحية بنت المدافع روحي حصن اللي صامت على يميني دافع بعشرة مدافع روحي ودع المناور على يميني عقرب بتحشام مدافعكم البر ما ترد نام مدافعكم انتم علمتوا بالعلقة من المرمر انا الفارس المظلم الغيمي انتم علمتوا بالعلقة من المرمر أنا الفارس المظلم الغيمي يعطيك العافية بلقيس بنت سالم الحكمانية ما قصرتوا ومع فاية الخيل صري يصروي صري ينصر أصر صري يصري مع فاية الخيل صري يصروي صري ينصر أصر صري يصري حفظوها هذه ونسألكم عنها الأسبوع القادم شكرا جزيلا بلقيس يعطيك العافية الله يعافيك شكرا كل عام وانتم بخير مشاهدين إن شاء الله نلتقيكم الأسبوع القادم هذا القصيدة اللي طبعا سمعتوها من بلقيس هي من كلمات الشاعر والله ناسي بس هو من ولاية صور المرزوقي ومعانا طبعا ماجد المرزوقي ويمكن يعرفه ماجد أنا نسيت اسمه بالتحديد